ما شاء الله الإخوان، تبارك الله، في يوم الذهبي. شوف الدكار تبارك الله، اللهم بارك. دكار في المستوى. عندنا دكار آخر ها هو، هذا باقي ما بدلش الريش مزيان، وإنما هذا بدل الريش مزيان، اللهم بارك. وإن شاء الله مازال غنزيد جوج كور أخرين باش تزاد الخصوبة شوية ها إخوان، باش الخصوبة ترتفع، حيت جوج فرارج ما عندهم ما يديروا مع 22 ديال العتوكة. ضروري نزيدهم إن شاء الله شي جوج كورة باش تكون عندنا الخصوبة طالعة، حيت إن شاء الله ناوي نشري فقاصة البيض، غادي نبقى نفقصو راسي واللي شاط عليا راه نبيعو الناس، نبيع في السوق، غنشري فقاصة.